قلت اوينه هاي سجاك. قلت لها ما دقتيهاش فاطمه، اما لا نتوما تاني ما دقتو حتى حاجه من اللي راه صاري. كون تذوقوا تما تعرفوا الضر شا راه صاري في الناس اللي غابنها راجلها، واللي صوتها راجلها، واللي خدعتها صاحبتها، واللي خدعها الفاميليا، واللي غدروها العائله، واللي دخلت لدارها وكلت وشربت وغدروها، واللي تهلات فيهم غدروها، واللي صدقت عليه غدروها، واللي مدت له باليد اللي الاخر وطعنها فيها. ما دقتوش والله ما دقتو كاع هذا الشيء اللي راه صاري، ما راكم ضايقين والو. هذا يحسوا به غير اللي ذاقوا، غير اللي ذاقوا يحسوا. ما اللي ما داقش كاع تبان له normal. معليش اختي، خطره عليك خطره عليا، فوتي وصاي فوتي، اش تبا ديري فوتي. بصح ما دقتوش والله ما دقتو، يحس بها غير اللي داق. الله يجيب الخير، شبا نقولوا الله يجيب الخير. والله ما داقوا ما يحسوش، ها ما داقوش. انا نقول لك، قلت لك والله ما داقوا الغدر والخيانه والصوالح وكاع. يا اسماء الموت راهم يروحوا بالذهب والبدعيات جديده ويعضوا. والله شتي الله يجيب الخير. اش تزقي على الدراري؟ انا زقيت على الدراري ولا ما الدراري؟ يا ولدي بادر هذا كوفيطه، قلت له قلحها الحمان. عندك الحق يا بنتي، ما يحس بالجمره غير اللي كواته. واه واه اختي كلشي يفوت علينا. عندك صح، انا صرات لي. قلت لكم شوفوا والله العظيم ما اللي يهدر غير اللي شغل، غير اللي تبان له normal عادي، ماشي حاجه هادي. بعدا وراكي دايره لعمرك عليها يا صايي، بعدا يا حي ها صايي مديتي صدقتي لاخرتي يا صايي معليش بحر عليها. شوفي في وجه ربي صح ما داقوش. قالت لك الماء اللي شربت، الكاس اللي شربت منه انا ما شربتوش منه نتوما، انا شربت الكاس المر ما شربتش الكاس الصافي كيما لكم تشربوه نتوما. فهمتوا؟ كيما هكا الناس راهي مسكينه، راهي هذه الطفله راهي حسن عون، هاي شاربه كاس المر فيها 4 ايام ماما ميته. انتي ها روحي، انا راني كنتك، انا راني كنتكم، وميمتكم ماتت 4 الشهر وبلا وحده منكم. 4 ايام مو العرس نروح la salle العرس خويا في la salle القرقابو والطبل، ها ما نكذبوش ما تزعفيش، ندخل للدار تحاوزيني ما نكذبش. وانا الوجه اللي يشوف فيه وين راح، الوجه اللي يشوف فيكم وين راح. انا نحشم باش نشوف. حنا الجار مين يموت نحترموه ونحزنوا عليه. يا ما عجوزه لو كان لا بغا دايره فيا الشطلب، لا بغا دارت فيا ما دارت فيا، مهما كانت تبقى عجوزتي، مهما كانت تبقى العجوزه. ما نكذبوش. ما عندي وين ندير فطور اليوم، راني معروضه حاجه نديرها قلب ما شكلتي تمتم ننسى واش صرا فيا. شتي يا ودي ما يلعبوهاش يحزنوا. تشوفي خطرات الموت بدعيات والذهب تخلعي كلشي جديد ويوجدوا للموت ويشرقش. الله يجيب الخير. والله قلت يحس بالجمره غير كواته نيشان الكاس المر واعر. واه السومه فوق الام صعيبه، surtout الام. شوفي بالك نقولوا هكا خالتك ماتت وما حزنتش عليها normal، كنا مع خالة امك ولا خت امك normal. surtout الام، الام من نيتك، الام اختي خط احمر. الام خط احمر، عندها خطها وحده. انا نبكي لما يمسوا عماتي معرسين. عرسو كي جات جابت لنا ال pâtisserie والكاوكاو والكاطو، خلعتني. كون انا قصتها على وجهها، كون انا قصتها على وجهها ال pâtisserie وال gâteau، كون انا زروتها على وجهها. انا ماما ماتت اليوم، الغدوه عجوزتي راحت عرست. يجيب الخير. كاين اللي des fois كشغل كيما نقولوا كشغل كيما نقولوا شغل ام الطفله مع ام الطفل ما يكونوش متواهمين، يكونوا كاين اللي تتمنى العجوزه بنتها تموت وكي تموت تفرح، وكاين اللي تتمنى العجوز لامو بنتها تموت وكي تموت تفرح، شغل على بها ماشي حنان. انا يا جداتي مع جداتي تاع ماما مع جداتي تاع بابا تقول الصحابات الله يرحمهم في زوج ماتوا بغاو الرحمه. شتو الصحابات كيما الصحابات شيرات خواتاتي كيما الصحابات هاك. جداتي من ماتت مرضت عليها، جداتي مو ماما من جداتي من ماتت مرضت عليها، تبكي بالدموع والشهاقه، بالدموع والشهاقه تبكي على جداتي. قلت لكم كاين اللي مشي حنان تاع بكري، تاع بكري حنان على بعضاهم. تاع بكري، العجايز تاع بكري كانوا يوقوا بعضهم بعض. انا دايركم راكم تشارجوا. تاع بكري كانوا حنان على بعضهم بعض، خاطش علاو la souffrance، كيما نقولوا سوفراو في رحبه، سوفراو العجوزة تاع بكري مع مول الطفلة تاع بكري. ها جيبوا لي كاش وحده معجوزتها من تاع بكري مع امها تاع بكري، يبغوا بعضهم بعض، يجوا حنان. انا ماما تاع بابا مع ماما مع تاع بابا هاك تقول صحابات. بكري كانوا يبغوا بعضهم بعض، كانت النية، كانوا يتلاقاو يخرجوا بنيتهم في رحبة، كانت هاك. بصح تاع دروك راهم يجوا كارثة. mais دار عرس بنته بالربعين تاع بويا، ها صاي دار ربعين. شوفي ما نحزنوش، ما نحزنوش، راه الربعين هو تاني بيزوج بنته. حنا نهضروا رانا نقولوا من الربعين ماشي 4 ايام. ها راه فوت الربعين تاع امك ودار عرس بنته، شتا بايدير؟ ها بنته تاني باش تتزوج اختي وتستبيت وتغضب دارها، ما نكذبوش. بصح ماشي 4 ايام الكنه هادي مانيش معاك فيها. تباني تعبانة السومه وفشلانه. لا لا، راني دايرة تليفوني charge، راني نطبق في الحوايج امنيتي، ما عندي تعب ما عندي والو. البارح بردتي لي قلبي عند فاطمه، كرهت من اكل التركي. شا درتي زيا؟ درتينا نتشارجيو، رانا عيانين. هاي شارجيتكم، الله يشارجي عديانكم ان شاء الله. راني شارجيتكم الفشلانه وكاع. هيا الطاقة الايجابية، هيا نوضوا، راني شارجيتكم غاية لاباس. ها نبلاصيكم ال charge، نعاود نبلاصيكم باش تعاودوا ديمارو. غادي نشارجيكم باش تعاودوا ديمارو. الفشلانات اللي راكم راقدين، المرخيات، هيا نوضوا، هيا الطاقة الايجابية، هيا نوضوا، شارجيتكم غاية لاباس. في ال live تاع البارح اسومه بالضحك، طز طيح الشم تريح، استغفر الله العظيم. شنو راكي تهضري؟ طز طريح تشم تريح، خنزه. شوفي العنوان كي كاتبتها، استغفر الله العظيم واتوب.